واش الدراري شحال هادي ما ليكم ماشي فطرت tisane. المهم فهمتي، بغينا نرتاح، ماشي بغينا نرتاحو العكز وصافي. الدراري في رمضان قلت نزهي هو فيديو تاع والو. بالمناسبة الفيديو راه تحط في تيك توك، في يوتيوب. الدراري راه درت تيك توك، درت compte جديد. كان عندي واحد الدري ولكن كنت نبدا من جديد، نبدا على هادشي التخربيق كامل. ال compte شوية تبدل الدراري، ها هو level 29، قرب من level 50. الدراري صافي قايلة الدراري صافي تنصيفطو يجي الأمانة. هادشي اللي كاين الدراري. عندي 38 head في Clash Squad. وات نطلعو، خصنا نخدمو على هاد ال compte الدراري. ايوا حنا الدراري تاني ال Free Fire كانت اعتزلتها شحال ما لعبتهاش. دخلت عشر البطولة الدراري ولكن ما عنديش لصقة. يلا شوف، تيقولوا لي الدراري الافكار ديالكم، نحل شي clan جديد باش ما نبقاش مع بنادم في ال clan. كنتيش مزيانه نخرج دابا منها. يا خصني 3 السوايع. المهم الدراري راكم تشوفوا، وريتها لكم لا والو الدراري؟ ما وريتها لكمش. ها هي الدراري، طلعت لها ال saison اللي فاتت. صح كنت مش كنت باغي، كنت غنوصل ل hero النخبة ساعة والو الدراري. انا اللي مهبطه لل head وليت كنلعب coffre. شي يوتيوب ما مكملاش، شي يوتيوب نكتبو حموضه. نطول هاد الفيديو الدراري ولكن سمحوا لنا الدراري، فهمتوا؟ نجيبو اللايكات وكذا، متنساوش تدعمونا الدراري. قربنا 500 abonnés. يلا الدراري، يلا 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 الدراري، خليكم الدراري. قولوا لي الدراري نحط لكم شي فيديو، الدراري نحطو حتى في تيك توك الدراري، ما خصوش يجي طويل.